يلا. ظل واقف، نتلو قرار الحكم. ظل واقف. نعم. واقف، نتلو قرار الحكم. استمع إلى قرار المحكمة واقفا. اسمع القرارات. اي، واقفا، كن واقف. لا، قاعد. قررت المحكمة الحكم على المدان صدام حسين المجيد بالإعدام شنقا حتى الموت لارتكاب يعيش قتل الشعب. العمد كجريمة يعيش ضد الأمة. الإنسانية وفق المادة اسقط العملاء. 12 أولا أسقط. ألف بدلالة أسقط المادة الولاة. بدلالة المادة الله 12 أكبر. أولا، ثانيا، الله أكبر. ثالثا، رابعا الله من أكبر. قانون المحكمة الجنائية العراقية الله أكبر. العليا رقم 10 لسنة الله أكبر. 2005، وحددت الله العقوبة أكبر. وفق أحكام المادة 406 عاش الشعب. ألف من قانون عاش العقوبات الأمة. رقم يسقط 111 العملاء. لسنة 1969 يسقط الولاة. المعدل بدلالة المادة 24 من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة 2005 قرارا حضوريا وبالاتفاق. ثانيا، الحكم على أهلها. صدام حسين مجيد نحن أهلها. بالسجن 10 سنوات نحن ارتكابه أهلها. إبعاد السكان أو النقل القسري للسكان كجريمة ضد الإنسانية وفق المادة 12 أولا نحن دال أهل بدلالة الإنسانية. المادة 15 أولا، والمساعدة ثانيا، المجرمين. ثالثا، رابعا من هم قانون أعداء المحكمة الإنسانية. الجنائية العراقية العليا رقم وهم 10 أعداء لسنة الإنسانية. 2005، وحددت الله العقوبة أكبر. استنادا لأحكام الله المادة أكبر. 421 باب الله من قانون أكبر. العقوبات وليخشى رقم الخاسرون. 111 لسنة 1969 المعدل بدلالة المادة 24 من قانون وصف المحكمة شعب العراق الجنائية العظيم. العراقية العليا لسنة أن 2005 يحيي قرارا وبالاتفاق. كل الذين انحرفوا. ثالثا، لمن الحكم على يتراجع المدان عن موقفه. صدام حسين المجيد وأوصي بالسجن شعبنا 10 العظيم سنوات لارتكابه التعذيب بأن لا كجريمة يختار ضد الإنسانية للشعوب وفقا لأحكام الدول المادة التي حدثت على 12 العراق. أولا واو بدلالة المادة ويفتح 15 صدره أولا، ثانيا، ويدعه. ثالثا، رابعا من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة 2005، وحددت العقوبة استنادا لأحكام المادة 333 من قانون العقوبات رقم 111 لسنة 1969 المعدل قرارا بدلالة المادة 24 من قانون المحكمة الجنائية العراقية العليا رقم 10 لسنة 2005. الله أكبر. رابعا، تنفذ العقوبة الأشد بحق المدانين استنادا بحق